بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سيد الرئيس بالنيابة، زملاء زميلات النواب، السيد الوزير والطاقم المرافق لك، المواطنين الأحرار اللي يتابعونا ما ندير والو، سامحونا. على كل حال، اليوم راك جايب لنا قانون المالية تصحيحي. أنا نشوف فيه كي قلت لي تصحيحي معناتها غلطتوا وجي انتوما قطعتوا وحنا نرقعوا. حنا ماناش دار الترقع. من الاول كنتوا ديروا قانون صحيح ولا كنتوا تسميوه قانون المالية تكميلي، وما تبقاش تقنعني باللي ما غلطتوش. غلطتوا، والغلطة الكبيرة اللي غلطتوها، ما غلطتوش بمليار 500 مليون، 7 ملاير، 7 ملاير دولار. الفم راه يقولها، ميزانية تاع بعض الدول. راكم دايرين كارثه. واليوم تجيبوا لنا قانون هذا 97 مليار، قانون تاع المالية تاع 22 نوفمبر، وتزيدوا له 7، معناه 14 104 مليار دولار. والشعب يعاني والشعب يسوفري، ما هو فرحان بسكنه، ما هو صار فرحان بطابله تاع ياكل مليح، ما هو فرحان ب transport، ما فرحان بالواطه، ما فرحان بتحواس لا في الداخل ولا في الخارج. هذا الشعب واش رانا باغيين نديروا له حنا؟ قال هذا الشعب راكو قال له اللحم تاعه اتقيوا الله فيه. حكومة هذه جات معانا بداية العهده، انا يظهر لي رانا في عامين ونص ما كان والو. انا من هذا المنبر نطلب من رئيس الجمهورية يكمل معكم كاع، روحوا تروحوا كلش، ما درتوا والو، ما كانش نتائج، ما كانش 30%، 5%. انتم درك كي غادي تنقصوا الضريبة الجمركيه تردوها 5%، 25%، واش غادي تمشي تجيب المواطن ولا تجيب التاجر اللي جاب اللحم وجاب كذا؟ انتم يظهر لي عندكم السياسة تاع تزيدوا الماء في البحر، البحر ما يخصهاش الماء، المواطن هو اللي مضرور. كيش غادي تعوضوا للمواطن اللي consomme هذا اللحم كلاه؟ كيش غادي تعوضوا له هذا الفارق هذا؟ ما عندكمش كيش تعوضوا له. وحنا نطلبوا تسحبوا هذه المادة. نولي toujours المنطقة اللي جيت منها وما ريتش عليها وما نسكتش ونقعد نهضر عليها الى اخر يوم، ال passavant ولا الشعاع الجمركي. ما كان والو، راه يفوت في الحداده. قلنا لكم راكم بالعين، قلت لك على عده مناطق من بينها مغنيه، باب العسه، الغزوات مضرومه. يا انتم ما راكوش نيشان، يا الجيش الشعبي الوطني ما راهش يخدم خدمته. والاكيد الجيش الشعبي الوطني يخدم خدمته، الاكيد يخدم خدمته. انتم اللي ما كنتش تخدموا خدمتكم. قلعوا لنا هذا ال passavant، عندكم كل الوسائل. سقسي سيدي الجمارك، سقسي الدرك الوطني، سقسي الجيش، سقسي الاداره، واش راه يفوت؟ قال ما راهش يفوت. هذه هاو الضالين قلعوا علينا. كنت نقصتوا هذا الخطر، نقصتوا ربع مواد، نقلعوه كاع. يا خويا كاين تهريب. احنا دولة، احنا دولة، احنا ماشي bandits تاع سوق. الدولة تامر في 24 ساعة يكون عاود كاين ال passavant. دوك خاف، اتقوا الله فينا. راكو حاقريننا، المنطقة الغربية راكو حاقريننا، راكو واطين علينا. شوفوا فينا، روحوا تروح المغنية، ضرب دوره وشوف الناس كيش راه عايشه. روح الباب العسه، روح البورسي، روح الغزوات، روح المضرومه، روح لتلمسان الكبرى، روح لولاد ميمون، روح لتشالوت، روح لصبره. ناس راه تشوف يا جماعة، خافوا الله. قبيل النائب من النواب يقول يا ودي السميك ب2 ملايين، 100 اورو، 100 اورو تعيش. يا حنا normalement تزيدوا العمال، تزيدهم 100%. ولا يخلص 5 ملايين عطيوها 10، ولا يخلص 4 عطيوها 8، ولا يخلص 10 عطيوها 20. الى سلك يا ربي، الى سلك. الجزائر الجديدة كش راكم تشوفوا فيها؟ الجزائر الجديدة بدلنا كوستيمات ولا بدلنا نواب ولا بدلنا وزراء ولا بدلنا ولات ولا شو؟ الجزائر الجديدة في القوت تاع المواطن، الجزائر الجديدة في العداله، الجزائر الجديدة في التنميه، الجزائر الجديدة في التعليم. هذه هي الجزائر الجديدة. الجزائر الجديدة ما هي الشعارات، ما هي الشعار. الجزائر الجديده، احنا ما جينا هنا نصفقوا، احنا جبنا شعب، جبنا ربي وجبنا شعب، جبنا نحاسبوكم، جابنا نحاسبوكم ونحاسبوكم وما نسكتوش. كنت تقطعوا لنا ريصنا والله ما رانا ساكتين. سبحان الله، رجال مدت روحها لهاد البلاد باش شربت الشربه من الاستقلال. يرحم الشهداء. احنا ما قدينا نسيروها. عيب والله لا عيب. رانا نخرج نتبهدوا مع المواطنين والمواطنات. تو واحد ما راه سالك، اللي خدام ما سالك واللي ما خدامش بس. شكون هو اللي راه سالك؟ شكون هو اللي راه سالك؟ مدير يبكي، معلم يبكي، بوليسي يبكي، دركي يبكي، شكون هو اللي سالك؟ retraité يبكي، كاع الناس تبكي. اتقوا الله، خافوا ربي. زدناكم 400,000، 400,000 شي ستني. البارح اللحم، السنة الماضية اللحم يدير 130,000، راه يدير 300,000. وقعدنا المجلس الشعبي وطني تاع الحمص واللوبيا والعدس واللحم، قعدنا غير تمندور وقاصد. نزيدوك 30 دقيقة، 30 ثانية سيدنا. زدنا شويه. قعدنا مجلس تاع لوبيا وحمص. احنا مش جينا نشرعوا، جينا نحاسبوا، جينا نهضروا، جينا نوروا الراي العام. هذا هو المجلس شبه الحراك، هذا هو المجلس يبغى السيد رئيس الجمهوريه. مجلس ضعيف. شكون ضعفنا؟ ضعفتنا الحكومه، ضعفتنا الحكومه، كل وزاره. انا ما نسحق حتى وزير، اللي يجي عنده على صوالحي يطردني ويدير لي publicité. ماشي حتى عند وزير على صوالحي، على صوالح المواطن. والحمد لله كافي شري، لكن المواطن مضرور، لازمنا نشوفوا فيه، شوفوا في القاعدة وخرجوا سيدنا النائب. زدناك سيد النائب. لا، رانا على الجامعة سيد النائب، رانا على الجامعة سيد النائب، وراه كاين تدخلات تاع زملاء من وراك سيد النائب. زدناك 30 ثانية كل في النواب.